سلام كوراتن فتواتن ناتنا لي بيتسب دك عبيتو واي همينوهم لي وعدهم كل سلام أنا سلامي زبير مسكن نسخاتم دما سلام كتكونوا النات منهم نايلو معتي حزي المس أخو كم تتريوا لهم يا واحد شجزاته وديو خوين جين بزحت حواتي حاتفتهم نيرهم هم يتحطوا يا أزح الساعتي جزالة بتعمي يخاورنا جزا من السرحي እንደገና ደግሞ ቦታ ላይ በጣም ይረኺስኒ አሞኒ ሙዳቅ ሐሸና ኢልኩም ሕዋተይ ማኸርኩም ነርኩም ማለቱ አነ ኸዓ ምክንያቱ قلت ሰለስተ ኳላ በጽሑፍ ተመለስኩ ግን አይኾኒ ምክንያቱ ለዛ ሓበሬታ ዝልደሊ ብዙሓት ሕዋትና ስለለለዋ ንምታይ ኸብድ የለ ይሰርሕ እትሉ ረአኹውናት ልሰማዕኹ ወስለይ ይናገር ኢለየና ለማዓንቲ ለምፀኒ ናይ ገዛ መሳርሒ ብጣዕሚ ስለለኻበረ ናይ ገዛ መሳርሒ جزا مسرح دي حجناس ولا بوتا مجزء بزبل حتو يو مالتيو قرم كلو القناة حدث تسخونهم شير لايك سبسكرايب مقوار بيتسو خونو بيتسو يزخونهم دما لايك شير نقول قطعتو بتحتنا حتت من ما يتخفى حواتي معرف لايك نقول قمتو زيز زبوتا حمزي عينة الشوت عندنا دمنا جزا مسارحي ندحر دوليكم كلهم صحافوا لي أو زبوتا زي أمس لنا جزا مسارحي كندي الله حشوان كندي الله أسألهم صحافوا لي من مشكرة ولي لخولة تغينا بدن بجيرك الله فيديو كم صلهم إياه ليت خولة خاء أي خولة يمرسم بي بزح لسكد النجاري لينا ندحر دوليكم كلهم صحافوا لي نايلو ما أنت لم تسألني ناي جزا مسارحي كندي مخانو كلاين نجار خاء بزح الساعتي برجس بوكل يو وسخون يناي جزا مسار حدا كاولة بوتا بتعمي يرخصنيو داركا بقى جزا أسيلي يدخل توسنو ساعتين عنينا بيانس عاوزو لحالفسي لما نيجي بتحكي أنا قب بزحات جزاتات الشري جبرية قوينجين بزحات حواتنا ونيدو ولا نيران عاوز حزقين تن اللواء لحالوا أرشلا بتعمي دليات قوينن عندنا دمو زبوت عليها عداقي ليلس كلاي ነገር ብቻ ሸዋጥዩኒ አፍትግራይ ማለት እዩ በቃ ቦታሲ ብጣዕሚ ይሸዋጥኒ ምበር ዳርጋ ዓዳግስ ጠፍዩ ትውሎስ ትኽእሊኻ ብትኽክል ማለት እዩ ታየክብል ለልየ ኣሕዋትና ኒዋ ዓርኽትና ኒዋ ገዛው ዝኾይነን ኣስሩሕልና በቃ ኩሉ ግዜ ወየዩ ዓመት ሓሊፋ ዓመት እያ ያው ብምንጋር ብጣዕሚ ይለጽለካ ምክንያቱ ግበረለይ ክትብል ኸቢድዩና ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ወያቱ ብሊኮት ትውፀፀርለ ብትኽክል ማለት እዩ ፀፀርሉ ዓልሲ 55 ነይሩ ሰቱም ህዝቢ ላፍተ 95 ሓሊፉ ሓሸዋ እውን ሃሙ 100 ኣትዩ ማለት እዩ ግርም ይሉ ለካ በቃ ኣሻዓለ ሻዓዩ ናይ ላምባዶ ናይ ግዛዕዶ ኢሎምሲ ብጣዕሚ ሰብ ሰዓጥዕ እዮም ቢሎም ሕዝ ነይሩ ኩንትራት ገዛና ተሰርሐሲ ዋላቱ ኩንትራት ልኳናተር ሰብሰብ ብጣዕሚ ይግርም ይልዎ ምክንያቱ እንደዚህ ለኣክል ቅርሺ ካበይ ክመጽ እዩ ለሓንቲ ገዛሲ ማዕረ እንደ ያልተወደላ እንግዲህ አሁን ይኹም ሕሰዎ ትልሓሸዋ ልሆን ነበረሲ ልቡሊኮት ላጠቅለለ ነይሩ ሕዚ ግን ትናይ ቡሊኮትና ትናይ ሓሸዋ ነበረሲ ኣብ ሓንቲ ዓይነት ያ ትውዕላ እስኳሲ ተኣኺልካ እዩ እና ታየክብል ደልየ ኣሕዋተይ ማዕረ መቸም ሃሙ ኢሉ ኣይምሺ ሃሙ ኢሉ ኣይቃሪ መቸም ለይወግሐ ቃሪ ኣሕዋተይ ስለዚህ አትን አውዚ ኮይንክን አስደት ኮይንክን ገዛ ከስራሕየ ከዝ ከራግፍየ እምነ ከራግፍየ ሓሸዋ ከራግፍየ ፀፀር ከራግፍየ ልትላ ፕሊስ ዋላ ለሐል ሓሊኽን ቅርሽኽን ኣቦታ ክንውዕላ ብትክክል ማለት እዩ ካርታ ለሎ ፕላን ገዛና ዓለ ሓዘኮ 1.4 1.5 እንዮ ኩሉ ግዜ ኣነ ይዝርግሖ እያ እስካብ ሓደ እንዲያም እስኳሲ ኣብ ፀርጋ ተኮይነ ይምበ ካብ ፀርጋ ሓላፍስ ካብ 1.2 እስካብ 1.3 ካርታ ዘሎ ሕዚ ሓምላ ዓዲ ጉዶም እንድሕርካ መቐለ ወሰና ደሊኽን ኮይንክን ብቐድማ ሸርገረ የነይረየና ካብ 7 ካሪ ኣብ ጥቃ 7 ካርስ ብ200 ካርስ እስካብ 1.4 እስካብ 1.5 ናልጉ ማለት እዩ ረይዎማ ኣብ ጎድኒ 7 ካሪ ኮዩ ለለኸ በረኻ ላይ ሆነ ኣብ ጎድኒ 7 ካሪ ታየክብል ለልየ ካብ ገዛ ምስራሕ ካብ 100 ሽሕ ይኻ ሓንቲ መኪና ፀፀር ተራግፊ ካብ 95 ይኺ ሓሸዋ ተራግፊ ዛ 200 ካሪ ቦታ ከም ምግዛእ ትሕሽ ምክንያቱ ኣው ይጽንሐልካ ዋላ እንዳዓንወን ነው ልትሸጦ ልምታይ ሓደ ነጥብ ታውካሉ ሓደ ነጥብ ትሸጦ ይኻ ምንም ችግር የውል ከዓይንዋን ጎድለ ይኸሊ ይግዶዶ ትርፊ ይኻ ላይ ተግኒየሉ ኣይ ትخላ ቅርሺ ሒዝን ከፊልስ የመናገሪያ ኣትና ኮሳኮ ያልተቃትልናላ ምክንያቱ ካብ ሓደ ነጥብ ኣቦታ ከፊሉ لمتاي لي نقولوا لمتاي حمد لي خونلو لمتاي مخعك بانك ناوصاخ قرش كودايو تايك ولدلي احواتي احتن غزال تحصل لهم حزي ወይ ደሞ غزال تحصل لهم حزي يصنحلكم غزال لوطون احواتنا بጣعم يم لبጭጭለው ምክንያቱ ምንም በቃ ትርጉም ይውልይ ከም ትሪዎ ለኩም ጻጻሪ ሓሻው በጣም ይንትን ሆይኖ አውን የኩም ብሊኮትለ
نا 4-2-4-3 نبرة 3-2 نبرة خذ بتعم يخاورو سلازي كل نجار سلال خبره يواصدو أيواتي حزين أيواتي جزا مساحة ساعتي بتلي قبضة خلت سمون ديا مسيحنا إني جود مالتو قبضة على وزيا بقر خلت خد نبرخام عندي هونو سكاو 500 سكاو حدا شحنكو بتعمي يزقر مكا عدنا زلو كنتاتسي بتعمي يزقر مع أحواتي معري بوتاخن جزا ويدومو بوتاخم جزو بوتا بتعمي يسل الرخصة غزي حشوار راقفو من الراقفو تسأل الراقفو اندزيا كودياتني جنا لحنت كلاسي مع رحاد نتويلو دلو تفلتو لهم سؤالها ليتقسي مع ب400 ب500 الملس نبرسي حزس دارك حاد نتوي قالي لحنت جزا مالتيو السكواس أمعري كير خند حن صريح خيو كونج جزا نحن صريح خيس لحنت كلاسس بزنا حز ساعتس حاد نتو 5 دارك تود الله ريوما حاد نتو 5 سرابي الود نبره أو حدا جزات يمر على مالتيو إنه تعيك بالدليل مخناتو بقى سلت جبر نجار بزح نجار يو بقى برهان خوينيت أنحكا كلاي نجار رمو صفحي المسكة أحواتي بلي مخناتي خوني يزي كل نجار أنت نجبر لنا أي لعمت على هم دخوني بزي شدش تورح لهم دخوني لمتعي جزا اللي سرحي الخن أي تجنقه بتشا يا زابوت أحزة زابوت هذا حيسخن أفتدس لولتكن بتلي أفسدت زلنا أفسدت زلخن حواتي معري برقص خير خامس لليه مودقية أم تايكون بزح الساعات خامس جرها كراجزات وز كافيتمز مني سرح الخجرتاتنا بزحاتنا نجعلنا نعملته خوين نجن هامو يخوني مخناتو كاسير خالت جورو نجر بقف حقيقي المسأكة تعجزت مجواريو بتلي أفسدت سفيرها تعجزت مجواريو ريومو نبر حزتر وعلو حادنة وحمشت حادنة وشمون تناتا جزا نيرو حزخا كارتا للو خوينو حادنة أربعة حادنة وحمشتا جزي يدزو السنوات جزي سيزي ليس رحنا يلخن أو زكوين خن هامزي الأخوني إيتول لحوات خن الولد خني بك حقهم يوم بتعمي خوير إنه تصرنا حشواسي تعمي لتحانت مكينة تصرنا لتحانت مكينة حشواس قلت 100 شحر يوم قلت 100 شحر بدين بغيرو سرتي أخلك كان يرو 3 سراويز لخلت سراويز ل4 سراويز سرزي أخلك كان يرو حزقا يقرت سرز عاوزن خلت مكينة حشوانا تصر خويننا بذلك على النمتن ياو مليسن يخواتي معري لو على شنتيوت مفحري بسلاسي حمشتي ب50 ناول ونورو غازي ب110 ايام بالولو كونترات مالتينا لزيون بدن بغيره عداغه بيدم سبودي كم صلخنيه عايزنا طرح عيني ጫናና ግዜ የውحዮ ምክንያቱ እንድሕር ሰላም ለየለ ለኩሉ ነገር ብትትዩ ሰርሕ ካዮ አጣራቀም ካዮ ትርጉም ይውል እንድሕር ዓዲ ሰላም ለየለ ረዮሙ ስለ ሰላም ለየለዩ ለሐንት መኪና ነዳጅ ወሲኻ ላምባ ወሲኹን እናተባለ ለይትጠቀም 10 ደቂቃ ለይትወስደካ ግን በታክሲ ተኸርኻ እስከ 500 ሺህ ይቁንድዱ ወለው ማለት እዩ ናይ ልማዓት ወዲና እዚኣት ምስኒ ረሕዋት ማዕረይ ተመሊስ ለኩም ኮን ኸዓ ተስፋ ይገብር خالي بديس كعكاد مسس سنايو أزيك في الليكم يا باي باي